مرحبا بكم في القناة. اذا كنتوا اول مرة كتشاهدوا هذا الفيديو وعجبكم المحتوى، ما تنساوش انكم تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم مني كل جديد، مع ال partage مع الاهل والاصدقاء لتعم الفائدة وللتشجيع والدعم. هنا بالنسبة لهاد الشبكة كنخدموا غرزه عمود سلسلة، غرزه عمود سلسله. هنا دائما الاول ديال السطر مع اخر السطر كنجمعوهم بغرزه منزلقه على هذا الشكل، maille coulée بالفرنسيه. هذا السطر الثالث اللي غادي نخدمو فيه هاد الغرزه هادي ولا هاد الضريس هذا. كنحسبوا العمود الاول، كنمشيو للعمود الثاني، وهنا غادي نبداو الضريس ديالنا. غادي نخدمو واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. هنا عندنا 6 ديال الأعمدة خدمناهم فوق الغرزة ديال العمود. من بعد لاحظوا معايا واحد، جوج، ثلاثة ديال السلسلة كبداية، وغادي نخدمو هنا تحت هاد العمود الأخير غادي نزيدو 5 ديال الأعمدة بهذا الشكل. العمود الثاني من بعد ما حسبنا هاد السلسلة اللي فيها 3، عمود الأول، هذا العمود الثاني، وغادي نخدمو هنا غرزة البيكو على هذا الشكل. غادي نزيدو 4 ديال الأعمدة، في المجموع غادي يكونوا عندنا 6 ديال الأعمدة كاملين في نفس المكان تحت هاد الغرزة ديال العمود. هنايا غادي نحسبوا العمود الاول، العمود الثاني، في العمود الثالث غادي نخدموا غرزة حشو. وهاد الريس الاول جانا على هاد الشكل هذا. غادي نبداو في الضريس الثاني. هنا من بعد الغرزه الاولى ولا العمود الاول نمشيو للعمود الثاني، وغادي نبداو ضريس ثاني. 6 ديال الاعمدة، جوج، ثلاثة، عفوا 4، 5، 6، 6 ديال الأعمدة. غادي نخدمو 1، 2، 3 ديال السلسلة. غادي نمشيو هنا تحت هذا العمود وغادي نخدمو غرزة عمود، 1، 2، 3 باش نخدمو غرزة البيكو. غادي نزيدو 4 ديال الأعمدة في نفس المكان، 1، 2، 3، 4. هنا غادي نحسبو 1، 2، في العمود الثالث غادي نخدمو غرزة حشو، وهكذا حتى نكملو الدورة كاملة ديالكم على هاد الطريقة. دريس ساهل ودغيا كيطلع. كنتمنى ان هاد الدرس هذا ديال اليوم يعجبكم. ما تنسوش انكم تشاركوا في القناة وتفعلوا الجرس ليصلكم مني كل جديد، مع ال partage مع الاهل والاصدقاء لتعم الفائدة وللتشجيع والدعم. شكرا على المشاهدة والى اللقاء.